لك الحمد يا رباه حمدا مضاعفا يدوم ويبقى بالدوام المؤبد. لك الحمد أن عرفتني بك خالقا إلها ومعبودا بأرض ومسجد. لك الحمد بالقرآن والعلم والتقى، لك الحمد بالهادي النبي محمد. لك الحمد بالتوحيد فاحفظ عقيدتي، أموت على التوحيد دين محمد. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. ثم الصلاة على النبي محمد من لم يصل لمقامه السامي أحد، ثم الرضا عن أهل بيت المصطفى وصحابة المختار فياض المدد. ثم أما بعد، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بمثل هذا الجمع المبارك وبمثل هذه التحفة النادرة فليكن الفرح. لا يكون الفرح بالمال ولا بالمنصب ولا بالجاه، وإنما يكون الفرح بالعلم وبتوفيق الله سبحانه وتعالى. قال علماؤنا إن الفرح بالطاعة طاعة، لأنها دليل توفيق الله للعبد، ومن هنا كان الفرح محمودا، وكان طاعة يثاب عليها المرء. لا تفرحك الطاعة لأنها برزت منك، ولتفرحك الطاعة لأنها برزت من الله إليك. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. كنت فرحا، بل كنت سعيدا، بل كنت منتشيا وأنا أسمع تلك اللغة الراقية الصافية من هؤلاء الطلاب، بل من هؤلاء العلماء. هذه اللغة حينما أسمعها من إخواننا غير العرب أشعر لها بلذة خاصة لا أشعر بها عند سماعها من أهلها. وحينها أتذكر قول الإمام الشافعي عليه رضوان الله: إني لأسمع الحرف مما لم أسمعه فتود أعضائي أن لها أسماعا كالآذان حتى تتنعم كما تتنعم الآذان. وهذه اللذة التي عبر عنها علماؤنا مثل الزمخشري حينما كان يقول: سهري لتنقيح العلوم ألذ لي من وصل غانية وطيب عناقي، وتمايلي طربا لحل عويصة أشهى وأحلى من مدامة ساقي. أأبيت سهران العيون وتبيته نوما وتبغي بعد ذاك لحاقي. هذا بعض ما شعرنا به عند سماع هؤلاء الخطباء المصاقيع البلغاء الفصحاء. إننا سمعنا 3 أو 4 ونسمع البقية إن شاء الله. وقد قلت في نفسي حينما سمعت هؤلاء 3 إنني يبدو أنني لن أسمع 11 خطيبا، وإننا سوف نرى 11 كوكبا منيرة
في جو سماء العلم. أسأل الله أن يحفظ عليهم النعمة وأن يبارك في جهودهم وأن يجعلهم شامة في سماء العلم، إنه ولي ذلك والقادر عليه سبحانه وتعالى. إذا كان لي من كلمة سريعة لأبنائي وإخواني الطلاب، فهو أن ديننا هو دين العلم، دين الإنتاج، دين التعمير. ولن تجد دينا دعت تعاليمه إلى العلم والأخذ بأسبابه والبلوغ فيه إلى الكمال كديننا الإسلامي. إن دينا كانت أول آية فيه هي اقرأ باسم ربك الذي خلق لهو دين العلم. إن السور المكية التي نزلت على قلب سيد الخلق صلى الله عليه وسلم في مجتمع أمي ذكرت كل أدوات العلم، فذكرت القلم، نون والقلم وما يسطرون، وذكرت الرق وهو الذي يكتب عليه في ذلك الوقت، والطور وكتاب مسطور في رق منشور، كما ذكرت الكتاب في كثير من الآيات، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. وقد أشار القرآن إلى اسمين من أسماء القرآن، وهو الكتاب والقرآن. الكتاب باعتباره مكتوبا في السطور، والقرآن باعتباره محفوظا في الصدور. وكأن القرآن في هذه الآية يشير إلى وسائل أو أسباب حفظ القرآن، فلا بد له من أن يكتب في السطور، ولا بد له من أن يحفظ في الصدور عن طريق التلقي، ولا بد أن يوافق المكتوب المحفوظ، ولا بد أن يوافق المحفوظ المكتوب، فإذا خالف أحدهما الآخر فلا يسمى قرآنا. وتعجب حينما تعلم أن هذه السورة التي وردت فيها هذه الآية هي التي ورد فيها آية الحفظ: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وكأن القرآن يلفتنا إلى وسائل هذا الحفظ وأسبابه: عليكم أن تكتبوه في السطور، وعليكم أن تحفظوه في الصدور، وسيلة من وسائل الحفظ، لأن الله سبحانه وتعالى تولى حفظ القرآن بنفسه، ووكل حفظ غيره من الكتب إلى الأحبار والرهبان، فضاعت وزادوا فيها ونقصوا وحرفوا وبدلوا وحرموا وحللوا. أما القرآن فلأن الله تولى حفظه ظل محفوظا إلى يومنا هذا، وسوف يظل محفوظا إلى أن يبعث الله الناس ليوم القيامة. ذكر القرآن أيضا من أدوات العلم الأستاذ، وذلك في قصة موسى والخضر عليه السلام. قال: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ نبي الله موسى أعلم أهل الأرض يتأدب مع الأستاذ هذا الأدب العالي السامي الراقي، فيقول له: هل أتبعك؟ هو لم يقل له سوف أتبعك، وإنما يستأذنه في الاتباع عن طريق العرض، عن طريق الاستفهام، وما فيه من لطف وتحنن وانكسار وهضم للنفس وتواضع. ثم هو
جعل نفسه تابعا والخضر متبوعا، رغم أنه نبي واختلف في نبوة الخضر عليه السلام، والأرجح أنه ولي من الأولياء وليس نبيا. ومع ذلك لأنه في مقام التعلم يتأدب ويجعل نفسه تابعا والخضر متبوعا. ثم هو لم يطلب كل ما عنده من علم، وإنما يتواضع ويطلب بعض ما عنده من علم، ويقول مما، ومن هنا للتبعيض، مما علمت رشدا. ثم هو نسب العلم إلى الله المعلم المفيض الوهاب. مما علمت رشدا يعني الذي أفاض عليك يجب عليك أن تفيضه على عباده، فإن علم الإنسان إنما هو رزق السامعين أجراه الله على قلبه أو أفاضه على لسانه. بهذا نعلم أيها الطلاب الأعزاء أن ديننا هو دين العلم، دين القراءة، لم يجعل للعلم حدا دون الموت، فالعلم من المحبرة إلى المقبرة ومن المهد إلى اللحد. كان علماؤنا حريصين على أن يظلوا متعلمين إلى آخر لحظة في حياتهم. يحكى عن أحد العلماء أنه دخل على أبي يوسف تلميذ الإمام أبي حنيفة، وكان يحتضر، يعني كان مريضا مرض الموت، كان مغمى عليه. فلما أفاق سأل هذا الرجل سؤالا، وكان يسمى محمد الجراح، سأله سؤالا في باب الحج، فقال له هذا الرجل: وأنت على هذه الحال؟ يعني تسأل في العلم وأنت في هذه الحال؟ قال: نعم، لأن أقدم على ربي وأنا على علم بهذه المسألة خير لي من أن أقدم على ربي وأنا على جهل بها. فتناقش في المسألة، فيقول هذا العالم: وصلت إلى الباب فسمعت صراخا وصياحا فإذا أبو يوسف قد مات. هكذا كان علماؤنا، كانوا أصحاب همة عالية في القراءة والاطلاع، لأن العلم عبادة، والبحث عنه جهاد، ومدارسته تسبيح، وتعليمه لمن لا يعلم صدقة، وبذله لأهله قربة يتقرب بها الإنسان إلى ربه. هكذا كان يقول أبو الدرداء رضي الله عنه وأرضاه. لذلك بذل علماؤنا كل غال ونفيس علما وتعلما وتعليما وتدريسا وتأليفا وتصنيفا، فقضوا حياتهم وأعمارهم كاملة. يضيق الوقت عن ذكر بعض أخبار هؤلاء العلماء، كالسيوطي الذي ألف 800 مجلد، وكان يسمى ابن الكتب، لأن أمه جاءها المخاض وهي تتناول كتابا لوالده من المكتبة، فلقب بابن الكتب. ابن الجوزي له 500 مجلد، ابن رجب الحنبلي كذلك. لكن اليوم سوف أقص لكم قصة قصيرة عن عالم من هؤلاء، هو ابن جرير الطبري، وهو عالم معروف. هذا الرجل قال مرة لتلاميذه: من منكم ينشط لتأليف كتاب في أخبار العالم من لدن آدم إلى يومنا هذا؟ قالوا: في كم صفحة؟ قال: في 30,000 صفحة. قالوا: هذا مما تفنى دونه الأعمار، من يستطيع أن يقرأ هذا؟ فاختصره في 3,000 صفحة.
اللي هو موجود الآن، تاريخ الطبري. ثم قال لتلاميذه: من منكم ينشط لتفسير كتاب الله؟ قالوا: في كم صفحة؟ قال: في 30,000 صفحة. قالوا: سبحان الله، هذا مما تفنى دونه الأعمار. فحزن الشيخ وقال: يا لله، ماتت الهمم، ماتت الهمم. فاختصره في 3,000 صفحة. وهذا هو الموجود عندنا الآن، اللي هو تفسير الطبري المعروف في 30 مجلد. هذا الرجل حسب له كل يوم، فوجد أنه يكتب في كل يوم في عمره 40 صفحة. هو طبعا لا يكتب، وإنما يؤلف في التاريخ وفي التفسير، كل يوم 40 صفحة. ولا تتعجبوا، لأن العمر لا يقاس بالساعات ولا بالأيام ولا بالسنين، وإنما يقاس بالبركة، إنما يقاس بالهمة، وإنما يقاس بالهمة. يقول ابن عطاء الله السكندري: رب عمر قصرت آماده، آماده جمع أمد وهو الوقت القصير. رب عمر قصرت آماده واتسعت أمداده، ورب عمر اتسعت آماده وقصرت أمداده. ومن بورك له في عمره أدرك في يسير من الزمن ما لا يدرك في الزمن الكبير. وهذا ما وجدناه في تاريخ علمائنا. الإمام النووي لم يكمل 40 من عمره. أبو حامد الغزالي عاش 55 عاما. الإمام السيوطي لم يعمر. كل هؤلاء العلماء لم يعمروا، لكنهم عمروا أوقاتهم واستغلوا وظنوا بها من أن تضيع هدرا. كان أحد العلماء يقول: وددت لو أن هؤلاء الكسالى الذين لا يبالون بأوقاتهم أن أشتري منهم الأوقات بأثمن ما أملك. وكان أحد الصالحين يقول: والله لقد عاصرت أقواما هم على أوقاتهم أحرص منكم على دنانيركم ودراهمكم. كانوا يحرصون على أوقاتهم أكثر ما يحرص الناس على دنانيرهم ودراهمهم. في الحقيقة نحن سعدنا جدا بهذه الكلمات الطيبة. وأنا أقول لمولانا الشيخ محمد إعجاز إن هؤلاء ليسوا ترابا جاور الزهرة، بل هم الزهرة نفسها التي نستنشق عبيرها ونسيمها فنلتز وننعم. ولا شك فهم أحفاد من قال: يا ليت قومي يسمعون شكاية هي في ضميري صرخة الوجدان. أسمعهم يا رب ما ألهمتني، وأعد إليهم يقظة الوجدان. أنا أعجمي الدن، لكن خمرتي صنع الحجاز وكرمها الفينان. إن كان لي نغم الهنود ولحنهم، لكن هذا الصوت من عدنان. أنا على يقين من أنكم عرفتم القائل، وهو شاعر باكستان العظيم محمد إقبال رضي الله عنه وجزاه عن الأمة خيرا. أشكركم على حسن استماعكم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.